No scope head. اما بعد ال scope. وي والله. العصا قاعد ابحث انا. صعب الاهانة. Tilted يا ابوي. شوف شوف يرقص Deagle. Deagle Eagle اللي Deagle. انا بعد انا بنزل ال هذه ما شو اسمها النص ال. Coming. عمى خرشني اصلا. فوقنا. وين راح؟ بغى يطيح. صح عليك. اوف في north west. والله حلو اللون. شوف ما شريته هذا صح انت اللون؟ ما شريته اللون هذا اللي معي. Okay والله حلو مع السكنات ذي. Okay they're coming they're coming. اصبر هنا اصبر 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 بال bush بال bush. اطلق على اخر واحد زين. One shot. One shot. Dude, كم واحد؟ في ناس ب south east بعد، في ناس تحت اثنين وواحد north. اسطورة. Down. Wow. والله انك اسطورة يا ريبو. 10 ذابح؟ Wow. والله ما شاء الله داعسهم. لا لو انه تحرك ثانية واحدة قدام بس. Oh my God, that flick shot though. في ناس. Nice. في بعد. لا one shot. Nice. ابي اعطيه no scope. والله انك اسطوره. ابي اعطيه no scope. No scope. معي. اوه ما في صح. قدامي يا ريلبو. Medkits everywhere, dude. فجر نفسه الكلب. Should get moving. No ما بخلص ال mats حقي بعد شوي. Oh my God, ما اخذت ال impulses حقتي. Headshot الاول. I'm coming. Down. اتوقع هذا اخر واحد صح؟ Oh my God! No, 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 no. ابي اعطيه معك شو اسمه فاس. Oh my God, dude, blue bomb. تروح لانزل تحت من برا القلعة يمين. اوه شوف اللي من ورا الجبل. وين؟ دقيقة وين؟ الا معي materials تكفي. تعال تعال تعال. وين؟ من هنا. عرفت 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 تقصد، عرفت. يمكن من هنا في فتحة. ايه اذكر هنا في فتحة. Yep هذه. تقدر تدخل؟ Yep. Okay. لا انا اعلمك وين التنانين، اذكرها. تكسر؟ ها؟ اوه تعال تعال. اي nice. تعال تعال. Khaleesi. اتوقع. Oh my God. اول مرة اشوفه. لحظة يا رب يا رب نقدر نروح. الزبدة هو نفس المكان هذا بس الجهة اليمين. لا طب خلينا نجرب الجهة الثانية. تعال. تشوف يا ولد جوا صح؟ يقولون تنانين بس كأنه ذاك شو اسمه يسمونه starfish، عرفته؟ ايوه اللي الولد هو اللي يولد مو البنت. اسمع النبضات، اسمع النبضات. يا حبيبي يطلع الوان حمراء. اسمع النبضات. تسمع؟ اسمع. زوم عليه تسمع النبضات. كل شوي يزود، كل شوي يقول اقوى اقوى اقوى. تلقى مستشفى ولاده. وهذا اللي دائما يلحقنا. في ناس يقولون اذا ضربته دقيقة كاملة ينكسر، بس ما اتوقع هذا صدق. يطلع تنين يعني تركب تنين؟ لا ينكسر البيض، يقولون اذا دقيقة كاملة قاعد تضرب كذا. بس ما اتوقع صدق، مستحيل صدق. مستحيل. خلينا نجرب. هنا في بيضة بعد. ايه هذا التنانين. وفي صوت داخل بعد. تسمع صوت كذا؟ يسوون هذول والله مجانين. والله شوف ممكن ترى يخلون تنين تقدر تركبه الجاي. بس ما اتوقع تنانين يا اخي، هذا مو بشكل تنين يا اخي، ذا شكل dragon صغير زي Mortal Kombat، تعرف dragon حق Mortal Kombat؟ عرفت حق الصيني. ايوه. وين؟ عندي ابلع بس. Nice. امسك خلها معك، ما تقدر تشيلها؟ لا بس اقدر اخذهم اذا تبي يعني. بس اشرب واحدة. خذ البالونة، خل البالونة واحدة معي. خلاص خلاها. وين؟ هنا في البيت. Okay. هذا عندي. هذا اللي اعطيته head نفسه. نفس اسمه. طيب zone اسمع اثنين medkit. معي مع jump pad. في واحد عندنا؟ صارنا فوق عنده حديد. ما قفلت عليه بس عادي. قطع ابو الحاط. طيب واحد ما له دخل دمجني. Noob. هو عندي هنا. قاعد انا حطيت. في واحد دمجني من هنا ترى. معك medkit؟ اوه قطيت ال medkit صح انت. لا يقطع ابو النكبة. مرة لو ستيف. ما انا تحجرت اصلا. موت. Medkit. ترى انا جوب طيارة اثنين هنا. وش السباكه هذه؟ ما ادري. خله في تشجك. تعال في تشجك. وين؟ عندي. في بعد rift. ترى اتوقع اني فزعت لك انا بال trap لاني كسرت الدرج وطيحت نفسنا كلنا. طيحتنا كلنا. ال trap حقي يا ابني. Okay. Okay. انزل عليه ركبه اللي في ال base الحالي. هذا okay. اوف والله يطلق. عندنا يركب انا من الغباء. ما شربت كل شيء. في عنده حتى الفخ حقه. شلت كسرت الفخ. وين بيروح هذا؟ اخر واحد. Easy. بعدين scope بالله. وين راح؟ ابلع! No scope head. اما ذبحت no scope. اي والله. خلاص قاعد ابحث انا. ابو الاهانة.